الو حبيبي. ها عمري. جوعانة عطشانة وما اريد اطبخ، تعبانة. مو مشكلة، دزي دليفري. انت تريد تخبلني؟ شنو رايد تخلص مني؟ لا حبيبتي، والله مو قصدي. اتحرك، سوي لك حل، شنو ما يهمك من نزعل؟ لو انت بهذا الموقف تتخيل اني اقبل؟ هسه اني شدوب. ها، مبين من عندي مليت. بس فهمين اني ايش سويت. ايش دعوة لهالدرجة انهاريت؟ يومية نفس القوانين. نظفت ورتبت البيت، مكياج الوجه وخليت، وتأخرت انت وما جيت، صدقني وياك احتاريت. ادري بالعة مسجل. شنو ايش قلت؟ قلت يمكن راح اطول. شنو قابل اتوسل بيك؟ تتنرفز لما احاكيك، صفنة تجيبك وتوديك، متغير ما ادري شبيك، صاير شي؟ هاي صدق تحكين؟ سامع شي؟ يا معودة. صيح صيح رزني، صاير بس تحاسبني، معقولة بعد ما تحبني؟ لا، انت اكيد صاير بعقلك شي، راح اهج واخلص منك. اهو هذا شقد نكدي.